بسم الله. هادو هما العروض ديال الجمعة المقبلة 31 اكتوبر. فيها aspirateur ديال 300 درهم، فيها الغسالة ديال الملابس، الجهاز اللي كيزول الخمله من الملابس، طاولة المصلوح، المنظمات. كاينين بزاف ديال الهميزات، خليكم معايا حتى الاخير، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم. كنبداو بهاد المنظمات، فيهم بواطه كبيرة معاها 6 صغار ب 65 درهم، فيهم زوج ديال اللوينات، والبواطه فيها واحد الجليده كتسد مزيان، كيجيو بهذا الشكل هكا بيضاوي. بالنسبة للبواطه الكبيرة يمكن لك هكا تحطي فيها الكيك، عندها الغطايه كتشد مزيان. هذا هو اللون الثاني. بالنسبة للبواطه راها ديال البلاستيك. هما البواطات الصغار هما نفسهم كيتباعوا حتى بالوحدة ب7 دراهم بزوج ديال اللوينات. كاين ايضا حتى هاد البواطه هذه جاية مقسمة ب25 درهم. هاد الطبق ديال التقديم ب50 درهم، طبق جاي كبير ديال البلاستيك، كيجي بزوج ديال اللوينات، والشكل ديالو مباشرة كيبان بحال الزاج. هو هذا اللون الثاني، كتحطي فيه الكيك هكا وكتغطيه. كاين هاد ال boîte هذا ديال ال mouchoir ديال الزاج بجوج اللوينات، كاين هذاك اللون الابيض وكاين هذا اللون هذا، الثمن ديال 45 درهم. ب35 درهم هذا الجهاز اللي كيزول الخمله من الملابس، حتى هذا كياخذوه الناس بزاف، ودابا راه جايب ثمن اقل، موالفين كيجيبوه ب50 درهم، دابا جايبينو غير ب 35 درهم. كيخدم ب les piles وكيخدم بهاد الطريقة، كيزول الحبيبات اللي كيكونوا في الملابس، وفيه واحد ال réservoir فين كيتجمع ديك الخمله. غادي يكون ايضا هاد السماعات sans fil 90 درهم. غادي يكون ايضا هاد البلاطو هذا ديال البلاستيك جاي في الذهبي، والوسط ديالو مراية، الثمن ديالو 25 درهم. غادي يكون ايضا هاد les bonbonnières ب 45 درهم، جايين في هاد اللون هذا. كاين هاد المجموعة ديال البواطات فيهم 4 من الكبيرة حتى الصغيرة، هما ديال البلاستيك جايين بحال شكل الزاج، الثمن ديالهم 100 درهم ب4. كاين ايضا هاد الغسالة ديال الملابس ب 2499 درهم، الماركة ديالهم ماكس، العبار ديال 7 كيلوغرام. غادي يكون ايضا هاد ال aspirateur اللي مطلوب بزاف، كيجي ب 299 درهم، كيجي بال prise الصغيرة ديال ال canapé والسيارة، وفيها الطويلة ديال ال tapis والارض، وفيها بزاف ديال les brosses، وفيها 1800 واط. كاين ايضا هاد الطاولة ديال المصلوح كتجي ب 150 درهم، الجودة ديالها زوينة، كتجي بزاف ديال اللوينات، حتى ال qualité ديال الثوب ديالها زوين، واخا كيتصبن ما كيوقع له والو، حتى هذه كياخذوها الناس بزاف. كاين ايضا هاد المجموعة هذه ديال البواطات فيها 5 ديال البلاستيك، كيجيو ب 30 درهم. هادو كيكون عليهم اقبال كبير، الا بغيتوهم خصكم تمشيو في الصباح بكري حيت دغيا كيتسالاو. وغادي يكونوا ايضا من العروض ديال الجمعة هاد الصابويات، جايين فيهم زوج ديال الانواع او جوج اشكال، كاين ديال النساء وكاين ديال الرجال. بالنسبة ديال النساء الثمن ديالهم 50 درهم، غتلقاو فيهم 3 ديال الالوان، البيج والبيض والكحل. بالنسبة les tailles غيكونوا من 36 حتى ل 41، وديال الرجال غادي يجيو في هذا الشكل هذا. هادو الطايات ديالهم كيبداو من 40 حتى ل 45، والثمن ديالهم هو 70 درهم. والالوان ديالهم غادي تلقاو البيج والكحل وحتى الازرق. غادي يكون ايضا هذا المنظم غادي يجيبوه بالثمن ديال 25 درهم بالروايد ديالو، غادي يكون ديال البلاستيك. هذا المنظم كيجي هكا في الكوزينة او في الحمام، كيجي زوين. بالنسبة للقياس ديالو غيكون 40 على 30. غادي يكون ايضا هذا البلاطو ديال البلاستيك ب 13 درهم بهذا اللوين هذا اللي كتشوفوا في الصورة. غادي يكون ايضا هذا ال bol هذا القطر ديالو 24 سنتيم ونص، والثمن ديالو 55 درهم. غادي يكون ايضا هذا البلاطو هذا ديال البلاستيك غيجيبوه بزاف ديال اللوينات، جاي هكا فيه ديك الحبيبات في الوسط، حرش ما كيزلقش، ب 20 درهم.